كنتلاقاو فيديو جديد ونهار جديد ووصفه جديده. اليوم غتكون واحد الوصفه ديال العشيوه سهله بزاف ولكن متنوعه ولذيذه. والطبق الرئيسي هو الدجاج في الفران، وهذا الدجاج غادي يكون فيه واحد الخلطه على واحد التتبيله غزاله هي اللي كتعطيه هذيك النكهه اللذيذه اللي كتعجب حتى الدراري الصغار بزاف بزاف. كيف ما كتشوفوا شديت الربيع قزبر ومعدنوس قطعته، كيعجبني نقطعو في ساعته. كنديروه في واحد جبانه هكذا كبيره، كنزيد عليه زويته بلديه، كنزيد عليه الثومه بودغ. الا ما كانش عندكم ثومه بودغ تقدروا ديروا الثومه العاديه. كنزيد عليه البصله حتى هي بودغ. كنزيد شويه ديال الابزار، غير شويه ماشي بزاف حقاش الدراري الصغار ما كياكلوش الابزار. واكيد الملحه على يعني القياس ديال واحد معلقه صغيره عامره. وهنا السر وهو لا موطاغد واحد المعلقه كبيره ديال لا موطاغد، وكنخلط مزيان. هنا درت واحد كنور ديال البنه اختياري، انا كيعجبني البنات، تقدروا تستغنيو عليه الا ما بغيتوش. وهذه هي التخليطه ديالي. دابا كناخذ الدجاج بعد ما غسلته نقيته وغسلته بالحامض وسكينجبير مزيان باش تحيد منه ديك الزفوريه ديال الدجاج. حنا كنا كنعرفوا ديك الزفوريه كيفاش كتكون. صافي دابا غادي نغمسو مزيان او نرقدو مزيان في هذيك التتبيله اللي درتها البنات، وكنخليه. هي من الاحسن نبيتو فيها الا قدرنا نبيتو فيها من الاحسن. دابا غادي ندوزو باش غادي نخضروا اولا باش غادي الخضره اللي غنزينوا بها هذا الطبق ديالنا، اللي هي مطيشه سوريز الصغيوره، وهاد لي شو دو بروكسل الصغيورين. من الاحسن نقطعهم حقاش هما بحال كيشدوا الطياب الا ما قطعتهمش. كنقطعهم بحال هكذا صافي. وكناخذ واحد اللاطه اللي غادي تدخل لي الفران. بصراحه ما كندهنها ما والو حيت ما كيلصقش لي، واصلا هادشي من بعد غادي يطلق الزيت، غادي يطلق ليدام، غادي يطلق الماء. الوغ ما كاينلاش نبقى ندير الزيت ولا الزبده. صافي كنستف الدجاج ديالي كيف ما شفتوا بهذه الطريقه، وكنزيد عليه هذيك المطيشه سوريز ولي شو دو بروكسل بحال هكذا. كنستف عشوائيا حتى كنغطي هذيك الدجاج بالخضيره اللي عندي. نتوما تقدروا ديروا البطاطا اي خضره عندكم، ماشي ضروري هادشي اللي درت انا. صافي وكنزيد مويها في هذيك لاصوص وكنكبها من الفوق وكنغطي. هذا عندي هاد لاطا ديجا الغطاء ديالها هو هذا. نتوما تقدروا تغطيوه باي غطاء يعني ديال المطبخ اولا ببابي الومنيوم. مهم نتوما راكم عارفين. غادي ندخلوه دابا الفران على درجه حراره يعني العاليه 220 عندي انا من الفوق ومن التحت، ونخليوه يطيب كيشد واحد 40 حتى 50 دقيقه. دابا غادي ندوزو نعجنوا الخبيزات البنات. هاد الخبيزات اولا صحيين، ثانيين بنان ولذات، والمنظر ديالهم غزال، وما كاينش اللي غياكلوا ما عندك ولا يشوفوا ما عندك وما غاديش يسولك على الوصفه. هنا كناخذ الدقيق كامل، يعني انا هنا في الطالين كاين دقيق الكحل، وانتم تقدروا ديروا غير لا فارين كومبليت اولا الدقيق ديال الزرع الكامل. كنزيد عليه معلقه كبيره ديال زيت البلديه كيف ما شفتوا، مليحه و خميره يعني اللي غندوبها في الماء، وعاده غادي نكبها فوق الدقيق. وهنا ما كاين لا دليك لا حتى شي حاجه. غادي نزيد الماء ديالي غير كتجمع ليا العجينه صافي، ونغطيها بحال هكذا في ان فيلم اليمونتير باش ترتاح، ماشي باش تخمر، غير ترتاح ليا غير واحد 6-7 دقائق غير ترتاح. بما ترتاح لي العجينه غادي ندوز دابا ناخذ القرعه. انا عندي هاد القرعه المدوره بحال هكذا، نتوما تقدروا ديروا حتى ديك القرعه الطويله الا كانت عندكم. المهم اي نوع ديال القرعه عندك، خضره هادي ولا الطويله. كنقطعها بهذا الشكل هذا اللي كيف كتشوفوا بحال هكذا. هاد العبار اللي كتشوفوني كنقطعها، ما كنقيها ولا غير كنغسلها مزيان وكنقطعها بهذه الطريقه. شفتوا كتبقى شويه هكذا شاده في راسها، يعني الطريفات ما بيهمش كبيبرين. راكم عارفين بان القرعه الخضراء دغيا كطيب. الوغ في الطنيجر بحال هكذا ولا في مقله غارقه كندير بصله مشلده كتشحر في زويته بلديه. كنزيد هذيك
كنزيد القرعه الخضراء اللي قطعت، كنزيد على هذيك البصيله وزويته بلديه مليحه بالزيره، والقزبر المعدنوس مقطع كيف ما هاد الطريقه. والسر ديال هاد القرعه هي البنات هاد معلقه صغيره ديال السكر سنيده حتى ل2 معالق. هذه هي السر ديالها اللي كيعطي واحد اللذه واعره البنات، واعره. جربوها وردوا عليا. صافي وكنغطيها بحال هكذا، راه فرمشه عيني كطيب. كنبقى مره نحركها نديها ونجيبها غير مره هكذا صافي حتى كطيب باش ما تلصقش ليا. هنا كناخذ العجينه ديالتي اللي كتكون ارتاحت. ضروري ندير الماء في يديا باش ما تلصقش ليا، لحقاش هاد لافارين كتلصق بزاف، وحقاش كنخليها اصلا جاريه داكشي علاش كتلصق ليا. هنا عندي واحد الطبيسيل فيه او الجبنيه فيه البذور يعني متنوعه، زريعه الكتان، هذيك سميتها الزريعه ديال القرعه، مهم ديال عباد الشمس. وما عندي متنوع اللي عندك، بودر الشيا، كلشي اللي عندك تخلطيه وديري بهذه الطريقه بحال هكذا. تفزقي يدك بالماء، تاخدي العجينه، ديري الكويرات ديالك وتغطسي في هذوك الزريريعات، جلجلان اللي عندك في الدار تقدي به. يعني انا اللي عندي انا درتوها، هو عندي زرعه الكتان، عندي بودر الشيا، عندي الزرارع متنوعه مخلطاهم وديرهم وحطهم في قريعه، وكندير بهم هاد الخبيزات بحال هكا. ملي كنكمل الروينه ديالي كنبدا كنغسل يدي وكنمسحها باش ما تلصقش ليا العجينه عاوتاني، وكنبدا نبسط هكذا في العجينه ونقاد في الدويبيرات ونقاد في الكريسات ديالي كيف ما كتشوفوا. كيعطيوني واحد 4 ولا حتى 5 ديال الخبيزات صغيورين اللي غادي يتكالوا ليا في العشاء وما غيبقاوش ليا. كنغطيهم بحال هكذا باش تخمر 10 دقائق حتى ربع ساعه. هما خمروا. دابا كنرجع يد في يد خوه، يعني به فيه ما كان انا هنا وهنا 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 ساعه 3 ساعه ونص. ها هو العشاء ديالي واجد وطيب. هنا غادي نطلع على الدجاج في الفران، راه هو ساير كيطيب. شفتوا واخا تشوفوا هكذا مغطي راه كيتحمر وكياخذ اللون البنات. صافي والقريعه ديالتي راه قريبه نطفي عليها. هما الخبيزات خمروا كيف ما كتشوفوا، مرا صغيورين ما كبارش، غير صغيورين. صافي دابا خمروا. انا قطعتهم شويه بالموس، نتوما الا بغيتوش تقطعوا ما تقطعوا ماشي مشكل، ودرتهم في الفران يطيبوا دغيا كيطيبوا في فرمشه ديال العين. هانتوما غادي تشوفوا لذاذ البنات غزالين، عرفتي كيعجبوا حتى الدراري الصغار كياكلوهم بواحد العشق. جربوا ما عرفتي دابا انا كنشوف فيهم اوريو سايلين غدا نعاودهم. ها هما شفتوا كيجيو هشاش ولذاذ. صافي القريعه ديالتي راها طابت حتى هي، درتها في طبيسلات، والدجاج ديالي حتى هو طاب. وهذا هو عشايا، وهذه هي الطويبله ديالتي، وعشاء خفيف متنوع ولذيذ وصحي. ونتمنى بان هذا الفيديو تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر جديد، نهار جديد، في وصفه جديده.